اليوم عندي درس خصوصي، واليوم نقبض لنا كم فلس نمشي حالنا بيها. ادخل وليدي ادخل. مرحبا استاذ، شلونك؟ شلون صحتك؟ هلا بيك وليدي حمودي، اقعد يلا. استاذ امي دزت لك بيدي 5000، قالت هاي الفلوس مال درس اليوم. عافية وليدي، سلم لي على امك واشكر لي اياها هواي. هلا صار استاذ ولك اقعد استكن بمكانك، خلينا نبلش. استاذ قبل ما نبلش، اني اول ما طبيت من الباب اشتميت ريحة تكة ومشاوي، ان شاء الله خشمي يطلع صادق. لو عقلك قوي مثل مال خشمك كان 6 ماجستير بهذا العمر. ولك حبيبي خلينا درسك، ماكو تكه ومشاوي. زين استاذ اني هسه كلش جوعان، وتعرف الجوعان ما يقدر يقرأ، واللي عقل السليم في الجسم السليم. ولك عود سلم لي على سليم. هسه احنا جايين ندرس لو داخل بمطعم انت؟ خلينا نبلش بالدراسة. عوف الاكل على صفحة. استاذ انا مو طيتك 5000 حتى لو شيش واحد. ولك بطيتني 5000 تريد تذني بيها؟ تشغلني قرصون يمك؟ هو قرصون مطعم هو؟ يلا بابا طلع قلم حتى ندرس كل المواد اليوم. اوكي استاذ انا مو طيتك 5000، يعني القلم عليك اليوم. يا بعمي صار اخذ من الاقلام مالتي. بس عمي خلينا ندرس. يلا عيني بابا، طلع ورقة من الجنطة مالتك، خلينا نبدي بالدرس. استاذ تريدني اطلع ورقة من عندي؟ انا مو طيتك 5000، المفروض الورقة من عندك. يابا هاي هم ما يخالف، امشي لك اياها. اخذ ورقة من عندي، بس خلينا نبلش بالدرس. يلا اكتب عندك. استاذ انا مو طيتك 5000، شلون انا تريدني اكتب؟ ولك ايش طلعت ال 5000؟ يلا عمي مشي حالنا، انطيني انا خل اكتب بمكانك. موضوعنا اليوم الدب القطبي. الدب القطبي هو حيوان يعيش في القطب المنجمد الشمالي، ولا يعيش في الصحراء مثل الجمل، ولا يعيش في الماء مثل الحوت. والجمل رقبته طويلة، لكن الزرافة رقبتها أطول. لك بابا ياهو مالتنا احنا بالجمل. ايش جاب الجمل؟ ايش جاب الزرافة يا حوت؟ احنا جاي نحكي على الدب القطبي عمي. عوفنا من هذا الموضوع كله، خلينا نغير الموضوع. هسه موضوعنا عن المعرفة والعلم. المعرفة هي شنو؟ المعرفة والعلم هي واجب على كل إنسان أن يتعلم. والإنسان يجب أن يتعلم حتى لا يكون مثل الجمل لا يفهم شيئا، ولا مثل الزرافة لا تفهم شيئا. لكن الزرافة رقبتها أطول من الجمل. لك انت اشتلبت بالزرافة والجمل اليوم؟ عوفا عمي عوفا، انا على ابوك كلاب والجمل هم وياك. شوف بابا، راح ناخذ موضوع جديد هو عن رجل المرور، بس لا تجيب لي طاري لا زرافة ولا جمل، ما له علاقة. أستاذ هذا رجل المرور، هذا اللي يوقف بباب الشرجي لو يوقف ساحة الطيران. بابا عدل لا اجي اكسر سنونك. هسه احنا جاي نحكي بشكل عام. رجل المرور هو رجل يستحق منا كل الإشادة والدعم، لأنه هو من ينظم المرور في الشارع. يتحمل حر الصيف وبرد الشتاء، ولديه قوة تحمل مثل الجمل يتحمل الحرارة في الصيف. ليس مثل الزرافة، لكن الزرافة رقبتها طويلة. كنت شلبت لي بالزرافة والجمال. خلينا نقرأ اليوم إلا طيح حظك. استاذ أنا مو منطيك 5000 الصبح. ولك ذليتنا على 5000 من الصبح ليه هسه؟ هاك هاي 5000 ومشي اطلع برا وما اريد اشوف خلقتك بعد. استاذ قبل ما اطلع اريد اقول لك كلمة واحدة. شو تريد تحكي بعد؟ استاذ انت ما طردتني لان اني مو شاطر، لان الباب تفوت جمل. ولكم جلطني هذا جلطني. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تحطون لايك واشتراك للقناة. نراكم في الحلقات القادمة. إلى اللقاء.